ما بين تيماء وخيبر شمال المدينة المنورة نزلت قبيلة من قبائل الشام، القبائل التي هاجرت من الشام بعد الفتح الإسلامي لدمشق أو قبل الفتح الإسلامي لدمشق، ونزلت في واد ما بين تيماء وخيبر هو وادي القرى. وطبعا القبائل التي كانت في الشام قبل الفتح الإسلامي كانت على النصرانية، وحين أسلمت بعضهم هاجر واستقر في المدينة المنورة، وبعضهم استقر بقرب المدينة. وكانت هذه القبيلة قبيلة بني عذرة من القبائل التي استقرت قرب المدينة المنورة، وكان من أشهر رجالاتها في ذلك الوقت كان هناك شاعر نصراني اسمه هدبة بن خشرم. وهذا هدبة بن خشرم كان من الشعراء الوعاظ، كان يدين بالنصرانية حسب ما يقول أبو الفرج الأصفهاني، وأبو الفرج لا يؤخذ كثيرا بأقواله، لكن لا بأس، فأبو الفرج حفظ لنا كثيرا من الشعر العربي. وجل الشعراء الذين عاشوا في هذه المرحلة الأموية يعني لو لم ييسر الله سبحانه وتعالى أبو الفرج الأصفهاني ليجمع كتاب الأغاني لضاعت كل هذه الدواوين. وعلى ذمة روايات التاريخ وشعره بشكل عام هو شعر وعظي، يظهر أنه كان قد أسلم مع قومه. وأبو الفرج بنى نظرية أنه بقي نصرانيا من هجاءات زيادة بن زيد له، كان دائما يعيره بالنصرانية. فمن هو زيادة بن زيد؟ هدبة بن خشرم من الشعراء الذين ماتوا صبرا، يعني مات في سجنه، قتل في سجنه، أعدم يعني. فهدبة بن خشرم كان مسافرا، وهو كان مسافرا من الشام إلى وادي القرى. كانت معه أخته فاطمة، وكان له أختين، كان له أختان، وواحدة اسمها فاطمة وواحدة اسمها سلمى. وسلمى كانت زوجة ابن عمه زيادة بن زيد، وزيادة بن زيد هذا كان رجلا ماجنا. وهم في بعض الطريق كانت معه أخته فاطمة، وهي ليست زوجة زيادة وإنما أخت زوجته يعني. وزيادة كان يتغزل بفاطمة، ويعني يقول فيها قولا مفحشا. أخت زوجته وابنة عمه كان يقول لها: عوجي علينا واربعي يا فاطمة، ما دون أن يرى البعير قائما، ألا ترين الدمع مني ساجما، حذار دار منك لن تلائم. وهي طبعا لا تحل له بأي شكل، أولا لأنها أخت زوجته. هدبة بن خشرم كان حكيما، وغضب جدا من هذا التغزل البذيء حتى لو كان من زوج أخته في أخته الأخرى. وكان رد على زيارة بن زيد، رد على زيارة ابن زيد بهجاء أخته أم حازم، ولكن لم يهدأ خاطره لأن أخوه كان يتغزل بفاطمة في حضورها. ودارت حروب بين الرجلين وبين، طبعا كان هدبة بن خشرم كان له 3 من الإخوة كلهم كانوا شعراء، وكانت أمه اسمها حية، وكانت أيضا من الشاعرات. وأبوه أصيب والد هدبة، وخشرم تعني جماعة النحل، وهدبة هذا اسم طائر يشبه البلبل هكذا صغير لونه أسود. أخيرا المهم هدبة قتل زيادة بن زيد، قتل ابن عمه وزوج أخته، وهرب وطلبه والي المدينة سعيد بن العاص. وبعد أن طلبه والي المدينة قبض على بعض أقاربه، ولذلك اضطر هدبة بن خشرم أن يسلم نفسه لسعيد بن العاص، وظل مسجونا في سجون المدينة 6 سنوات. وكان هدبة من أكثر الرجال الذين فدوا، يعني دفعت دية زيادة بن زيد دفعت 6 مرات من الذين دفعوا دية زيادة نيابة عن هدبة. وهذا ما يشير ويؤكد على أن هدبة بن خشرم كان قد أسلم، وكان بعث إلى السيدة عائشة أن تستغفر له، قالت له: إذا قتلوك استغفرنا لك. ودفع ديته عبد الله بن عمر بن الخطاب، ودفع ديته حسين بن علي بن أبي طالب، ودفع ديته والي المدينة سعيد بن العاص، كلهم ليفدوا هدبة. ودفع ديته عمرو بن عثمان بن عفان، 6 رجال دفعوا ديته،
وكان ابنه اسمه المسور بن زيادة، كان يعني أوشك أن يقبل دية أبيه، ولكن أم المسور هي زوجة زيادة ابن زيد، لكن ليست سلمى أخت هدبة، وإنما ضرتها. قالت له: والله لو قبلت دية هدبة يا مسور لأتزوجنه حتى يقال قتل أباك ونكح أمك، فتكون سبة بين العرب. ولذلك المسور بن زيادة رفض الدية بعد كل هذه الديات الستة التي دفعت، وطالب بالقصاص. وأحضر هدبة بن خشرم مقيدا، وأراد أن يقتله المسور بن زيادة، وكان طفلا يعني لم يكن قد بلغ الحلم. فقال: فإن تقتلوني في الحديد فإنني قتلت أخاكم مطلقا لم يقيدي. أنا ما نازلت رجلا أعزل ولا رجلا مقيدا، أنتم تشترئون علي وأنا مقيد. فأطلقوا سراحه، فكوا قيده، ثم ضربه المسور ضربتين وقتله، وكان قد صلى ركعتين قبل ذلك. على أي حال، هذا يدل على أن هدبة بن خشرم كان شاعرا. لماذا نتكلم عن هدبة بن خشرم؟ هدبة بن خشرم هذا الرجل كان من أضعف الشعراء في سلسلة من الرواة. يعني هناك لكل شاعر كان له راوية، ولكن هناك سلسلة من فحول الشعراء، كل شاعر كان يروي عن الآخر، وكان أضعف شاعر في هذه السلسلة هو هدبة بن خشرم. هدبة بن خشرم كان راوية الحطيئة، والحطيئة جرول بن أوس أبو مليكة كما نعرف، كان من هجائي العرب، وعاش في الفترة يعني في أواخر عصر النبي صلى الله عليه وسلم وإلى عصر عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وكان أعتقد أنه كان من التابعين. فهدبة كان راوية الحطيئة، والحطيئة كان راوية لمن؟ كان راوية كعب بن زهير، وكعب بن زهير كان راوية من؟ كان راوية زهير بن أبي سلمى. فهدبة بن خشرم كان له راوية، ويقول: لنجدعن بأيدينا أنوفكم ويذهب القتل فيما بيننا هدرا. بصراحة هو من أشهر الشعر الذي قاله هدبة، وهو شعر السجن. هذه 6 سنوات التي كان فيها في السجن، يعني قال كثيرا من الشعر، كثير من أشعاره ذهبت أمثالا، منها الأبيات التي يقول فيها: عسى الكرب الذي أمسيت فيه يكون وراءه فرج قريب، فيأمن خائف ويفك عان ويأتي أهله النائي الغريب. ولكن طبعا هو لم يأتي أهله ولم يفك وقتل. هدبة بن خشرم كان له راوي، وراويه جميل بن معمر العذري.